الله يخليك، الله يسلمك، الله يخليك. العائلة مع حضرتك. نعم. صيحهم يجون يشاركون وياك. تفضل تفضل. شلونك؟ اهلا وسهلا. الحمد لله، الله بخير. وين بنتك راحت؟ اختفت. تستحي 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 تستحي. اختفت. حيا تعالي عيني. تعالي رقية، شلونك؟ هلا تعالي يمي. ليش تستحين؟ اكو واحد عنده هذا الجمال ويستحي. تعالي، شلونك؟ باعي على حمزة، شو اخبارك؟ الحمد لله. فدوى العيون، ايش قد عمرك؟ 12 سنة. بطلة وشاطرة وأنيقة ومحجبة، وش حالاتك؟ شنو هالجمال؟ قولي لي عيونك الحلوة عادي. الله يحفظها. خليك الله. هي الكبيرة ولا الوسطانية؟ لا يوسف الكبير، تعال يوسف. تعال يوسف، تعال. يوسف؟ تعال. هلا يوسف، شنو تعرف عليكم واحد واحد ما تجون كلكم؟ تعال هنا. يستحون على ابوهم. يستحون على ابوهم؟ ابوهم يستحي. لا. لا. شلونك يوسف؟ زين. شنو اخبارك؟ زين. ايش قد عمرك؟ 15 ونص. 15 ونص؟ ايه. الله يحفظك ان شاء الله. يا مرحلة انت؟ رابع علمي. بطل، والله بطل. زين الرابع وياك سهل لو صعب؟ لا سهل. قد درجاتك بالشهر الاول؟ يعني ثمانينات هيك. والله نندعم. لا تمام؟ ايش قد درجاتك؟ ثمانينات هيك. ثمانينات شنو؟ انت مقتنع ولا ما مقتنع؟ اي مقتنع. اي عافية والله عبالي ما مقتنع. وانت ايش قد درجاتك؟ تسعينات وميات. وين انت يا صف؟ اول متوسط. بطلة. عافية عليك والله، التسعينات والميات حلوة، ان شاء الله تستمرون هيك بس. زين تعال شوية، تتعارك ويا اختك ولا لا؟ لا يعني صدق يعني هو بيناتنا ما اقول لحد. تتعاركون يعني. يوسف انت تعيد. ما مرتاحت لك. كل اسمر هو يعيد بالبيت. هو يضوجك لو انت تضوجي؟ هو شو يسوي لك؟ يعني هواي يقشمر وياي. يتقشمر وياك هواية؟ اي. يداهرك؟ ويلح ويعاني. يلح؟ ليش تلح وتعاني؟ مبين عليك تلح وتعاني. زين انت هي بشنو تضوجك؟ ما هي ما تضوجني. ليش تضوجها؟ انت خاوه؟ لا شقوية. اوه شقوية. سامحي. لا بس سامحك. قولي سامحي. لا. شقوية، ايش بيك؟ ايش دعوة؟ سامحيني. سامحي، ايش دعوة عليك؟ خطية. بالبيت. بالبيت، حسابك بالبيت. تقول له بالبيت. الله يستر شو راح تسوي بيه. لا ان شاء الله ماكو شيء، لا لا. شحالهم؟ ما يتعب. لا لا ابد. والله منو بيهم شالع قلب؟ والله لا زينين ما شاء الله. بيناتنا اكثر. البنية. شالعه قلبك؟ لا مو هواي، بس ما تسخر هواي. ما تسخر شنو؟ لا تسخرين يلا يحبوك؟ ها؟ لا تسخرين. يعني بعد سخري شوية وقعدي شوية. لا امك لا تقتلني انا اجلس. صح؟ زين ويوسف شلونه؟ لا زين. يعني هو يوسف مدلل الوالدة ومدلل عندك؟ تقريبا. تقريبا يعني والله اثنينهم مدللين. والله. كلش قاعد تطلعهم؟ والله نوبات كل شهر، نوبات كل اسبوع، نوبات بالاسبوع مرتين، حسب الوضع. حسب الوقت. الشهر. ما ذكرها هاي، ما قال. ما قال مرات ثلاث. حسب الظروف. حسب الظروف. ايوه. اليوم احنا كنا مسيرين ويا الظروف. طبعا. زينة ويانا زينين وياهم، مو زينة ويانا نخليها زينة ويانا. طبعا طبعا ست طبعا طبعا طبعا. الله يحفظكم. الله يخليك، الله يسلمك. يستر عليكم ان شاء الله. الله يخليك. نشوفكم بخير. تحية قناة الفلوجه. الله يخليك. الله يسلمك. مع السلامة. هلا بك. مع السلامة.